الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أحبتي في الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في سلسلتنا الجديدة، سلسلة سيرة الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى. سنتحدث اليوم بعون الله تعالى وتوفيقه عن جانب هام من جوانب حياة هذا الإمام أحمد رضا خان، هذا العالم الذي شهد له بالعلم والفضل علماء العرب والعجم. وسنتحدث ونقتصر في حديثنا اليوم عن آراء علماء العرب في هذا الإمام. ولنبدأ بتوفيق الله تعالى. اتفق على إمامته العلماء الأعلام من الحجاز والمغرب وبلاد الشام وتونس وحضرموت من اليمن والهند أيضا، وشهدوا له بالعلم الغزير والفضل والإتقان في كل العلوم، وتعجبوا من سعة تبحره فيها وقوة ذاكرته. بل إن منهم من طلب أن ينال الإجازة منه في العلوم، فأجازهم رحمه الله تعالى بأسانيد مختلفة جمعها نجله الأكبر. لقد سافر الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى إلى الحرمين الشريفين عدة مرات، وذاكر علماء الحجاز في بعض المسائل الفقهية والكلامية، وألف بعض الرسائل، وأيضا كتاب الدولة المكية أو الدولة المكية أثناء إقامته بالحرمين. أجاب فيه عن بعض المسائل التي عرضت على علماء الحرمين، فأعجبوا بعد أن عرضه عليهم، أعجبوا بغزارة علمه وسعة اطلاعه على المتون الفقهية والمسائل الخلافية وسرعة تحريره وذكائه رحمه الله. هذا الكتاب الدولة المكية هو عبارة عن جواب لسؤال سئل به الإمام أحمد رضا خان عن معرفة النبي صلى الله عليه وسلم بعلم الغيب. أي كان هذا الكتاب سبب كتابته بدايته هذا السؤال، حينما سئل رضي الله عنه ورحمه الله تعالى عن معرفة النبي صلى الله عليه وسلم بعلم الغيب، فأجاب رحمه الله تعالى في الكتاب أن علم الغيب المطلق لا يعلمه إلا الله تعالى، أن علم الغيب المطلق لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. وأما علم النبي صلى الله عليه وسلم فهو مما علمه الله إياه، مما سيكون إلى قيام الساعة كما جاء في الأحاديث. لكن العجيب أن الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى ألف هذا الكتاب خلال 8 ساعات فقط، أو تقريبا ما يقاربها، دون أن يكون معه كتب ولا مراجع ولا مصادر. وقيل أيضا إنه كان مريضا في ذلك الوقت حينما كان في الحرم المكي. وحينما اطلع علماء الحجاز والعرب على هذا الكتاب ذهلوا به وبسرعة تحريره ودقته، فقاموا وأسرعوا وقرضوا له تقاريض كثيرة. منها نذكر بعضا منها ما قاله مفتي الشافعية في مكة المكرمة العلامة محمد سعيد بابصيل المكي عن الدولة المكية. قال في تقريضه أنها وقعت عند علماء الحرمين موقعا جليلا، وقرضوا له عليها وأجادوا فيما قالوا به له وهو قليل من قدره. ثم قال في نهاية تقريضه: وفي الختام هذا ما تيسر لي من نصرة هذا الإمام الكامل. أيضا العلامة القاضي يوسف النبهاني، وهو علم معروف عند العرب، قال في تقريضه أيضا
لا يصدر مثله إلا عن إمام كبير علامة نحرير، فرضي الله عن مؤلفه. كان هذا كلامه. وأما مفتي الحنابلة بالشام العلامة مصطفى الشطي أو مصطفى الشطي رحمه الله تعالى قال: والذي ظهر لي أحقيته فيما قاله هذا الهمام، وقد دل على كثرة فضله وسعة اطلاعه وسبره. ثم قال: والحمد لله تعالى على وجود أمثاله في هذه الأمة التي هي خير أمة أخرجت للناس، ونرجو دوام ذلك. وأما كتاب الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى المعتمد والمستند، فكان حاشية على كتاب العقيدة المعتقد والمنتقد. وأيضا قرض له العلماء تقاريض كثيرة، لكن تقاريض هذا الكتاب جمعها ابن أخيه الشيخ حسنين رضا البريلوي في كتاب سماه حسام الحرمين. نذكر بعضا منها مما قيل في هذا الكتاب من آراء العلماء العرب. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، مفتي السادة الشافعية في مكة كما ذكرناه سابقا الشيخ محمد سعيد بابصيل ذكر رحمه الله تعالى تقريضا على كتاب الإمام المعتقد المعتمد والمستند، فقال في حق الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى قال: أما بعد، فقد نظرت إلى ما حرره ونقحه العلامة الكامل والجهبذ الذي عن دين نبيه يجاهد ويناضل أخي وعزيزي الشيخ أحمد رضا خان في كتابه الذي سماه المعتمد والمستند، الذي رد فيه على أهل البدع، وذكر بعد ذلك كلاما كثيرا، اقتصرنا على هذا فقط. ثانيا، ذكر أيضا في حق الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى شيخ الأئمة والخطباء في مكة المكرمة الشيخ أحمد أبو الخير ميرداد، حيث قال: أما بعد، فالعلامة الفاضل الذي بتنوير أبصاره تحل المشاكل والمعاضل المسمى بأحمد رضا خان قد وافق اسمه مسماه، وطابق در ألفاظه جوهر معناه. ثم قال رحمه الله: فجزاه الله تعالى عن المسلمين المقتدين بأئمة الهدى والدين الجزاء الوافر، ونفع به وبتآليفه الأول والآخر. يقول الدكتور الأزهري محي الدين الألوائي فيما كتبه في جريدة صوت الشرق: يعد مولانا أحمد رضا خان البريلوي رحمه الله تعالى من طليعة علماء الهند المسلمين الذين ساهموا مساهمة فعالة في خدمة الدين والعلم واللغة العربية في أنحاء شبه القارة الهندية، وله صفحات مجيدة في تاريخ نشر العلوم العربية والإسلامية في ربوعها. بعد ذاك أردت أن أسرد بشكل ميسر إخوتي في الله أسماء بعض العلماء من شتى البلاد العربية الذين قرضوا للإمام على كتبه. فنذكر من الحجاز مثلا الشيخ إسماعيل بن خليل، والشيخ محمد سعيد بن محمد بابصيل كما ذكرنا اسمه قبلا، والشيخ عبد الله بن عبد الرحمن سراج. هذا من الحجاز. وأما من بلاد الشام فنذكر الشيخ عطاء الله الكسم مفتي دمشق، والشيخ أحمد بن محمد أسعد الكيلاني الحموي، والشيخ محمد توفيق الأيوبي الأنصاري. ومن فلسطين الشيخ عبد الله بن عودة القدومي النابلسي الحنبلي، والشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني كما ذكرناه رحمه الله تعالى. نأتي إلى العراق، الشيخ عبد الوهاب بن عبد القادر العبيدي النائب، والشيخ محمد بن سعيد بن عبد القادر العبيدي النقشبندي رحمهم الله تعالى،
وأيضا الشيخ يوسف بن محمد نجيب عطا. هؤلاء هم علماء العراق بعض من علماء العراق الذين ذكروا وقرضوا للإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى. من بلاد المغرب شيخ الإسلام الشيخ محمد بن جعفر الكتاني الحسني الإدريسي رحمه الله تعالى، والشيخ عبد القادر بن محمد بن سودة الفاسي، والشيخ محمد بن إدريس القادري، وغيرهم الكثير. أما من مصر، وأختم بذلك البلدان العربية التي أذكرها، الشيخ محمد بن حبيب الله الشنقيطي، والشيخ عبد الرحمن الدويدار، والشيخ إبراهيم بن عبد المعطي السقا، وكثير كثير ما لا يسع المجال لذكر أسمائهم والحديث عن تقاريضهم. لكنني أريد أن ألفت الانتباه إلى أن الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى قد كتب عن سيرته وعن حياته ما أخذت به رسائل الماجستير أو الدكتوراه. فمثلا كتبت رسالة ماجستير بعنوان الإمام أحمد رضا خان وأثره في الفقه الحنفي. طبعا الإمام أحمد رضا خان له مجموعة فتاوى جمعت في تقريبا ما يقارب 36 مجلدا، الفتاوى الرضوية أجاد فيها رحمه الله تعالى في الفقه الحنفي. فكتب الإمام أحمد رضا خان وأثره في الفقه الحنفي، كانت هذه رسالة مقدمة لنيل الماجستير في جامعة الأزهر الشريف كلية الشريعة والقانون. وأعد هذه الرسالة الطالب مشتاق أحمد شاه بن بير نادر شاه، وطبعت سنة 1418 للهجرة. أيضا رسالة أخرى للماجستير عنوانها الشيخ أحمد رضا خان البريلوي الهندي شاعرا عربيا، رسالة مقدمة لنيل درجة الماجستير في الأدب والنقد من قسم اللغة العربية وآدابها بكلية الدراسات الإسلامية والعربية في جامعة الأزهر. أيضا أعدها الطالب ممتاز أحمد سديدي ابن الشيخ محمد عبد الحكيم شرف القادري، وكان ذلك سنة 1420 للهجرة، وأيضا هي مطبوعة. كان الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى له باع كبير في الشعر الأوردي في اللغة الأوردية والهندي والفارسي وحتى العربي، وكانت أشعاره أكثرها رحمه الله تعالى في مدح النبي صلى الله عليه وسلم. أختم كلامي بأنه كان يقول دستورا جعله له في مدحه للنبي صلى الله عليه وسلم ولمن يمدح النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يقول مدح النبي صلى الله عليه وسلم كالمشي على حد السيف، إن بالغت زاحمت الألوهية، ولو قصرت ارتكبت النقيصة. أي إن مدحت فأزدت في مدح النبي صلى الله عليه وسلم بمجيئك له بصفات من صفات الله جل في علاه، فأنت بذلك تزاحم صفات الله جل في علاه، وهذا أمر لا يرتضيه أحد وقد يخرج صاحبه عن الإسلام. وإن قصرت في مدحه أو انتقصت من مدحه فقد وقعت في المعصية والكبيرة، وفي ذلك خوف أيضا على دينك. إخوتي في الله، كانت هذه سلسلتنا سلسلة سيرة الإمام أحمد رضا خان، وكانت هذه الحلقة مخصصة للحديث عن آراء علماء العرب عن هذا الإمام الجليل. نسأل الله تعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما ينفعنا، إنه سميع قريب. تابعونا على قناة مدني واحرصوا على مشاهدة برامجنا. نسأل الله تعالى أن ينفعنا وإياكم منها، وأن يرزقنا الإخلاص والعمل بكتاب الله سبحانه وتعالى وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، إنه سميع قريب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.